السلام عليكم. اليوم اخوكم حاتم القرمازي يحب يوجه تحية شكر وتقدير واحترام وتهنئة إلى القوات المسلحة التونسية من صفوف الأمن الداخلي والحرس الوطني والجيش التونسي. الحمد لله اللي نحن عرفنا من خلال التجربة نتاع بن قردان اللي هو الميدان والقتال، عرفنا ايش معناتها داعش ظهرت سر. ونحب نرحم على ارواح شهدائنا اللي معناتها قدموا ارواحهم ضحية في سبيل الوطن باش نعيشوا نحن لاباس، والحمد لله ان شاء الله ديما مستورين وان شاء الله ديما تونس بخير. باهي، المرة اللي فاتت حكيت لكم على حاجة اسمها ملح حاشا الناس. هذا الملح اللي هو ب 400 فرنك الكيلو. باش نعملوا به نحن؟ نجو نحلو الملح. هذا كيلو باش نستعملوا فيه الكيلو نزيدوه من هنا مغرفة الصوديوم اللي هو معناتها نحن نقولوا الكربونات، معناتها اللي يستعمل في الطبخ العاصي ما حبش يطيب. نزيدوا كيلو اخر كالعادة، نحل الملح. كما تشوفوا زيدوا ثبتوا كما قلت لكم الكيلو ب 400 فرنك. احنا نعملوا نزيدوا مغرفة أخرى صوديوم، حتى مسحوق الصوديوم هو معروف في الأسواق العمومية، يبيعوه في ال pharmacie. هذه الخلطة نتاعنا اليوم بحول الله تنال إعجابكم. نخلط مليح مليح باش بعضو. بالنسبة للملح والصوديوم هي تركيبة باهية ياسر، وباش معناتها من خلالها باش نحصلوا على حاجة باش تنال إعجابكم. أما تنقص حاجة برك، حاجة اللي هي معناتها مسحوق القزدير، الزنك، نحن نقولوا له القزدير، التوانسة الكل يعرفوا القزدير. أنا ما عنديش منين باش نجيبه. حاجة برك، الحل الوحيد التجأت لناس وجوهها من القزدير ما تحشمش، يصبوا يوصلوا طبياتهم وماتهم للسب وما همش لهنا وما همش معدلين وحتى ضميرهم ما يأنبهمش. بطبيعة الحال ما عنديش القزدير ولا نتاجو للورقة الأولى. اخزر تبارك الله، صلي على النبي، شوفوا الهيئة والجنة ما شاء الله. ريتو راسه بحال ال point بتاع ضربة جزاء، ريتو اكل البلاصة بتاع ضربة جزاء قدام الجول، اخزرك السبعة ما شاء الله وقت الضحك. فاهم؟ هذوما ناس يحبوا يحطموا الشعب التونسي ويحبوا يعملوا لنا العصا في العاجلة. هذه ناس ما تحشمش ومش متربي، مستغلين مناظرهم في التلفزة باش يحطموا الشعب التونسي. اخزر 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 اخزر، يلزمهم يساهموا في التركيبة نتاعي، ما عنديش لهم حتى حل، وجوههم هي كبير. لا ما شاء الله، تفرج تفرج. خلينا نحطوهم على الملح والكربونات باش يطيب، بالكش يفهم حكاية. نرجع نقول الورقة الرباح الحية. ها؟ شو ما شاء الله، تفرج بالله. فمه يحب يتبرى منه، اخسر. فمه يحب يتبرى منه، اخسر اخسر. شوف يا ربي الاشكال. السيد هذا وصل يتكلم باسم وزارة الدفاع، عنده جناح اعلامي. الله يحاسبك يا ولد الحرام. تفرج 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 على روحك، تفرج تفرج يا كلب. وليت تتحدث باسم وزارة الدفاع، ها؟ كذب عليا وقال لي انا نحب نجيب لك جنرال باش يفهم الشعب التونسي كيفاش باش ينتدبوك في وزارة الدفاع. ومن بعد حط العصا في العين. اخسر الله يطيبهم مليح مليح باش يفهموا حاجة. يوصلوا بياتهم السب وماتهم السب وماهمش لا الله يهلكهم ولا يطلع حرام. تو نرجعوا للسر، السر بتاع حاتم القرمازي اللي ما يعرفوش حتى انسان. ما هو قال لكم سمير الوافي راهو يمشي اليوتيوب. ال MTR 5، super MTR 5، لو كان تلقوه في اليوتيوب نتحمل مسؤوليتي. اخزر اخزر شعب، اخزر هذا ال MTR 5. نخلطوا خلطتنا. نزيدو محسني كي نبدا نعمل في خلطه كيما هكا راني نشيخ على روحي اصلا ساعة ساعة نحس اللي انا مش عارف باش نحب نقول. تو يلقاها في اليوتيوب سي سمير الطافي مش الوافي، الوفاء للكلب. الله ياك يا ولد الحرام، الله ياك. ال MTR 5 كذا هو باش يخلي الصوديوم والملح يتجمدوا بعد 3 ساعات. بعد 3 ساعات بالوقت باش يتجمدوا. والله جبت خلطة مليحة، أنا عجبتني ياسر أصلا. أوه، نصلي على النبي وجوه القصدير نورت ليا التركيبة نتاعي اليوم على كيف بس. خلطة حاضرة. ايش باش نعملوا تو؟ انبوب من الورق المقوى. هاو من مسكر. وهنا كالعادة ونبدو نعبوا في وجوه القصديرة مع التركيبة نتاعي باش توصل لها الحكاية ذايا ويفهموا شنو حاتم القرمازي وما عادوش يحطوا العصا في العجلة. فهمتني؟ هاو قال لك اخويا خلي حاتم يمشي لطبيب نفساني الله يحاسبه، راه العقدة نتاع قناة الحوار التونسي حاتم القرمازي. حاتم القرمازي وقت اللي يسمعوا به قناة الحوار التونسي وبلال ميلاد رئيس التحرير، فهمني؟ يقولوا طلع ايش صار ايش جرى؟ معقدين، فهمتني؟ يكرهونا. غريبة حتى هما الشعب التونسي الكل يكرههم، يكره. الله الله الله. هاني نزيدوهم القصدير، هانا نزيدوهم مازالوا الكشتين هذوما، خلينا نزيدوهم باش حتى هما يولوا يساهموا معانا. لك شمنين لك شمنين. به هذه بعد 3 ساعات باش تجمد. قبل ما تجمد نجيبوا لها morceau حديد، ثبت بكدا، ثبت. باهي، ريتوها التركيبة هذه. بعد شوي 3 ساعات مازال خاطر هي يلزمها ياسر قصدير، ها يلزمها ياسر قصدير. خلينا وجوه القصدير اليوم نعملوا بهم حاجة باش تفرحها ياسر. مازال إلا يا ولدي الناس، والله ما نعمل لكم غريبة قدام الشعب التونسي باش نوريكم شنو حياتهم القرمازي. يا معقدين يا معقدين يا كلاب. به وقت به هذه التركيبة نتاعي مازالها 3 ساعات وباش تجمد. وقت اللي تجمد تو نوريكم ايش باش تعمل. هذه حاجة باش تنال اعجاب الشعب التونسي كله. والسلام عليكم.